قلت لما جيت اكتب عن امي، قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديده. لما جيت اكتب عن امي عجزه قدامي الاسيطه، شايله سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولاده واتوصل حبل الوداد. حب ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها أصلا عبادة. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه متضنى. لما جيت أكتب عن أمي لقيتني بكتب عنها. لما جيت اكتب عن امي عجزه قدامي الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول الاسم الالف واول الام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم خلق الالم وهنا على وهن، شالتني لحد ما بلغت الحلم. ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنع عليها، ويا ما حوطتني بجناحها ويا ما دمعت في عينيها، ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، وداس عليها عجل زماننا وكانت بتحضني ببساطة، ولما بتعب كانت تطبطب كانت تجيب لي الشوكولاتة. كبرت فجأة لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على العيال اللي مصاحبهم، على الدراسة، خش ذاكر اجي اتدلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا، تحطها بتطير بسرعة، سلام، ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين بكحة وصريحة. أمي ما بتعرفش تجرح بس يا ما باتت جريحة. لما جت وقفت قصادي قالت لي أنت امتدادي، أنت نور عيني اللي شبهي، انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي للغناوي، كنت اسيبها قاعده وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي احلى عيشه، هات لي نار على فحم شيشه، هات لي طاوله، امي دي فاكراني طيشه، لا ده انا راجل بشنبي بص دقني. واما جالي الحزن دقني والزمان خد مني خانه، الدواء اللي عنده امي مش لاقيه في الاجزخان. الله، كل ليلة كنت برجع والدعاء صالب لي ظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقول لي اجري. في الزمن عمال بسابق، بلتقي بحضن بفارق، زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حادق. انت فين مش عارف اكل؟ اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مرة واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مرة واحد حب واحدة بس سابها لانه عاطل قالوا عني اني شبهك، قالوا واخد شكل شعرك ضعف نظرك والسنان البيضة منك. يا ما جرحوني يا امي وبدعاكي جت سليمة، هم لما يقولوا عني ابن امي دي شتيمة. كملي جميلك يا امي وبعد عمر طويل قوي، روحي للرحمن قوليله ابني بيحبني قوي. يا ما زعلني وسامحته، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس اشم ريحته، كان بينسى يقولي شكرا وانا بديه من حياتي، بس انا وانت اللي عالم كنت بدعيله يوماتي. ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف في عيونه جرحه. مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفة خايف، مهما ينطق لسه سمعة ماما من أصغر شفايف. كملي جميلك يا أمي وروحي للرحمن قوليله، هو ابني امتدادي، هو نور عيني اللي شبهي. وأما جيت أكتب عن أمي برضو كل كلامي عادي.